تعال تعال. خش واحدة أبو جانا خش. خش من بعيد خش. قرش قرش ده قرش. قرش. بس عم ينزل. أنت مالينكيا. راح ايدك راح ايدك هات ورا هات ورا واحد تعبان ولا ايه؟ راح ايدك يا رياسة ريح خلي بالك هو شكله مش شايف ولا ايه؟ اهو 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 الرئيس مصور فيديو زي الناس اهو خلي بالك هو متعور اهو متعور خلي بالك لكن الفيديو ما يطلعش حلو هصوت معاه اه عايزك تخش عليه واحده تانية لازم اصورك يا عمي اه قرش قرش هناك اهو هناك انت لسه فاكر اكونا اهو اهو ورا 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 هنا اهو هياكل الرفاه بس راح لك